حبايبتي تميمي، هحكي لكم النهاردة على حكاية حقيقية، مش فيلم ولا مسلسل. هي من أغرب وأصعب الحكايات، عن حكاية تقطع القلوب. هحكي لكم عن إيهاب أشرف، الشاب اللي الكل بيشكروا في أخلاقه وأدبه واحترامه وتربيته. إيهاب أشرف طالب في أولى ثانوي، عنده 16 سنة، والشاب الله يرحمه كان زي القمر. حبايبتي اشتركوا في قناتي وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل حكاية ونصايح تميم الجديدة. وهو من قرية اسمها سبع ثابت، من محافظة الدهالية، وهو وحيد أبوه على 3 بنات، وهو رقم 3 في الأولاد. إيهاب كان رايح درس في قرية جنب قريته اسمها قرية النقعة، وكان صايم وقتها. يوم التلات، يوم 13/2 سنة 24، الساعة